واحد لابد يكون ياخذ حسابه مليح، كما يقول الرب سبحانه ما يحبش اللي يكزاجيرو بزاف. donc واحد يمشي بالعقل حسب قيسو، كما يقول الرب سبحانه ما يحبش اللي يكزاجيرو بزاف. donc واحد يمشي بالعقل حسب قيسو. هذا راه عالم كبير متخصص في الالكتروجين تاع الهواء ذاك تاع القبار وال calcaire هذا راه متخصص. قل للمرأة الجزائرية أن التصويت كالصيام أو كالصلاة. هذا راه عندك ال démarreur راه مكروشيك مع الفرامس. هاك تشوف سخنت. حتى الحضارة الإسلامية بدأت تتغلغل من جراء هذه الأعمال. حتى الحضارة الإسلامية بدأت تتغلغل من جراء هذه الأعمال. هذا راه داهية، هذا راه علامة تطلعوا فيه، هذا قاري العلوم السيكولوجيا والآداب والتاريخ سمعته. الجزائرية هي نصف سماء الجزائر، والله والله، لأن المرأة هي نصف سماء الله، سماء الله. كيفاه؟ الله يصفر وجهك إن شاء الله. Porte-malheur. احنا ما عندنا ما ندرقو، احنا خارجين من ربي طاي طاي كما يقول الاخر. احنا ما عندنا ما ندرقو، احنا خارجين من ربي طاي طاي كما يقول الاخر. شوف اسيد ما دراك بالرجاله، سمعت؟ Ça n'a pas marché en Turquie, ça ne peut pas marcher en Algérie, c'est clair. Mais l'islamisme politique ne peut pas marcher et n'a pas droit de cité dans ce pays. الدين لله والوطن للجميع. الدين لله والوطن للجميع. شوف أسيد. الوقت هذاك قال الله قال الله الرسول c'est terminé، الرجوع الى الوراء c'est fini. الوقت هذاك قال الله قال الله الرسول c'est terminé، الرجوع الى الوراء c'est fini. اخواني اخواتي لازم هذا الناس يفهموا. ايه ده؟ مين الراجل العبيط ده؟ الراجل ده عبيط قوي. مجتمع اللي ما يركبش التكوين تاعو على العلوم وعلى الرياضيات ما عندوش مستقبل. لكن يقعد في الشعر، اقعد في قول اعوذ برب الفلق. لكن يقعد في الشعر، اقعد في قول اعوذ برب الفلق. هذه الحقيقة. تكي وعدي. تو شفت حمار يسوق في معزنته.